الله أكبر، الله أكبر. السعودية تمتك الإمارات. الإمارات اتبلت من قبل الجوية السعودية اليوم. فالميليشيا الإماراتية متواجدة وين؟ في الجنوب اليمني. الميليشيا دي يعني قاعدة تجندها الإمارات، وهو كان بدعاوى وتسمية التحالف العربي لإعادة الشرعية لليمن في محاربة الحوثي، لكن الإمارات جندت مرتزقة ودفعت بهم في مناطق غير مناطق سيطرة الحوثي، مناطق تحت سيطرة الجيش اليمني أو بما يسموه أنفسهم بالشرعية. فهنا اليمنيين استنكروا والسعوديين استنكروا، والسعوديين جروا الشريط وعرفوا إنه الإمارات أصلا دايرة تحاصرهم من كل المحاور، والشي ده ما بيصب في مصلحة الأمن السعودي. فهناك طوالي ما تقوم زي ما هنا دايرة تسأل الإمارات في السودان لزعزعة أمن البحر الأحمر، فعشان كده هنا السعودية أخذت حذرها وأخذت احتياطاتها. تاني بل نظيف، لا تحالف عربي لا بطيخ، تدوين عشوائي. أنا ما أبي بجي الجوية السعودية تدونكم هناك في دبي، كويس، وبرضه ما أبي هناك الحوثي مباشرة. وانتوا عارفين ضايقين طبعا، ضايقين.